في شهر رمضان المبارك الله سبحانه وتعالى مو مخلي أنفاس العبد الصائم تسبيح وأنفاسكم فيه تسبيح. انشرت أنا هواي روايات من ضمنهن مضمون وحدة من الروايات هالشكل، وأنفاسكم فيه تسبيح. في شهر محرم الحرام تذكر هذا الكلام، وبأي وقت على الإطلاق إذا صار بقلبك هم لظلم أهل البيت عليهم السلام، يعني أنت مهموم مو من أمور الدنيا. كثير من عندنا ناس يهتم على أبسط الأشياء، ولكن ظلم أهل البيت عليهم السلام وما جرى على أهل البيت عليهم السلام ما هامه. الإنسان اللي مهموم لأهل البيت عليهم السلام هذا الهم اللي بداخله عبادة، وبنفس الوقت أنفاس هذا الإنسان المهموم أنفاس اللي تصعد وتنزل تسبيح. الإمام الصادق عليه السلام يقول: نفس المهموم لظلمنا تسبيح وهمه عبادة. يعني أنت مهموم لأهل البيت عليهم السلام، أنت في عبادة الله سبحانه وتعالى، كأنك عابد لله سبحانه وتعالى، هالشكل لك أجر. نفس المهموم لظلمنا تسبيح وهمه لنا عبادة وكتمان سرنا جهاد في سبيل الله. الكلام في كتاب بحار الأنوار جزء 44 باب 34 رقم الرواية 4 صفحة 449 طبعة مؤسسة العالمي بيروت لبنان. دمتم بخير وفي أمان الله.